السلام عليكم الإخوة الأخوات. اليوم غادي نعطيكم شي وصفات ديال الناس اللي تيكونوا تيشخروا في الليل، يعني تيقلقهم هذاك الشخير. كاين شي نساء اللي تينوضوا من الفراش كاع من حدا راجلهم لأن تيقهرهم بهذاك الصغير، أو كاين شي عيالات تاهما شي رجال تينوضوا تاهما من حدا عيالاتهم لأن تيقهرهم بهذاك الصغير. ولهذا اليوم غادي نعطيكم شي وصفات بجد الله غادي يجيب الله الشفاء. كاين اللي مسكين ما تيبغيش كاع يمشي ضايف عند شي ناس على هذاك الصغير، وحتى لا مشات الناس يتقلقوا منه تيتعقدوا بهذاك الصغير. ولهذا نعطيكم شي وصفات ان شاء الله غادي يجيب الله عليهم التيسير. اول وصفه غادي تاخذوا زيت السمسم، يعني ديال الجلجلان، وزيت الحبه السوداء وديال الشانوج، معلقه وتخلطوهم مزيان. في الليل ملي تجيو تنعسوا، قبل ما تنعسوا قطروا في النيف 4 ولا 5 القطرات، تكاو راسكم مزيان باش يدخل داكشي مع الحلق، ما يبقاش يعاود يخرج. يعني راه نافعين بزاف للناس اللي تيشخروا. الوصفه الثانيه غادي تاخذوا عاشق ديال زيت ديال الزيتون وعاشق ديال العسل، وقطروا فيها شي 4 ولا 3 القطرات ديال زيت النعناع، خلطوه مزيان وبداو تغرغروا به فمكم قبل ما تنعسوا، وشربوا منه عاشق ولا جوج، غيلقاو ولا جوج صغيره راه نافعين تا هما تيقضيو على هادشي ديال الشخير بجاه الله. او تاخذوا كاس ديال الماء، ديروا فيه عاشق معلقه كبيره ديال الملحه، خلطوه مزيان تينسجم، وديروه في شي قرعه وسدوا عليه. في الليل قبل النوم بداو تقطروه في النيف ديالكم، هذاك الماء ديال اللي فيه الملح قطروه في النيف، راه تيسرح النيف والانسان ما تيشخرش بالليل، راه نافع مزيان ومفيد ومجربينه الناس. او تاخذوا الزيت الزيتون وحده، يعني في الليل قبل ما ينعس الانسان يبدا يقطر في النيف ديالو هذاك الزيت، راه مزيان ونافع بزاف. او تاخذوا الزيت ديال النعناع في الليل، بداو تشنشقوه مزيان ودهنوه واحد شويه هنا وشويه هنا ونعسوه، يعني راه تتبقى ديك الريحه يعني لاصقه في النيف، تتسرح النيف، يعني الانسان تحبس ليه هذاك الشخير في الليل. وبجد الله هاد الوصفات هادو، بجد الله هاد الوصفات هادو راه نافعين. جربوا فيهم الوصفه الاولى الثانيه، اللي وافقاتو شي وصفه صافي يمشي عليها ويجيب الله ان شاء الله التيسير. يعني هاد الوصفات الا استفدتوا منهم حاولوا تفيدوا بهم ناس اخرين تا هما باش يستافدوا، راه نافعين بزاف. ويعني ولا عجبوكم هاد الوصفات هادو وعجبكم هاد الفيديو حاولوا تبارطاجيو لناس اخرين باش تا هما يستافدوا. كان معكم اخوكم عبد القادر الحداوي والموسطاج. السلام عليكم.